وهنا اختي وصلت المفاجاة الثالثه. وصلنا اختي البيفي من عند دراجي، بسم الله تبارك الله ما شاء الله. غادي نطاكي لكم هنايا le compte ديالها ديال تيك توك. بغيتو السماق والتاويل هو دراجي، بسم الله تبارك الله. ديك الشيء متول وغزال وزوين. قولي لها شنو خاصك، هي تبارك الله كتكمل لك كلشي وكتفكر لك في كلشي، ما كتحتاجيش انك تفكري معاها ولا تقولي لها شنو اللي خاصك. وهذه هي المفاجاة اللي دايرين، لان سانديه غادي يجيو عندها البنات بغاو يباركوا لها الزواج ديالها، ما في خبرات حتى شي حاجة من هادشي اللي موجدين. وحتى غتجي وغادي نصور لكم ردات الفعل ديالها، عاد غنبارطاجي معكم les vidéos اللي كنت كنصور. المهم ها هما دابا تبارك الله كيقادوا البوفي، غير يكملوه غادي نصوروا لكم. شوفوا تبارك الله التمر ما شاء الله، شوفوا تبارك الله ما شاء الله، عرفتي داكشي يا سلام. المهم دابا تبارك الله كملوا لنا البوفي.